السلام عليكم ومرحبا بكم في روتينات بين البيت والعمل. اليوم جيتكم بأكلة ممتازة اقتصادية بربع صدر دجاج فقط. الحاجة الأولى، قطعي البصلة وقليها في المقلة حتى تدي هذاك اللون الذهبي، قطعيها كما راكي تشوفي في الصورة. وكي طيب هذيك البصلة زيديها الفلفل الأخضر ولا الأحمر، الفلفل اللي عندك في الدار تاني يكون مقطع قطع صغيرة. خليهم يتقلاو مليح وزيديهم الطماطم تاني مقطعة بمكعبات صغيرة، وزيدي ربع صدر دجاج تكوني قطعتيه تاني وزيديه معاهم، وخلي هاد المكونات يتقلاو في المقله، ما ديري لهم لا ما لا والو، خاطرش الطماطم غادي تطلق الماء تاعها ويطيب في ماه، يعني ما تضيفيش الماء. وديري البهارات تاعك، درت انا الملح والفلفل الاسود، انتي تبغي ديري اي حاجة يعني على حسب الذوق تاعك. ديري، انا درت فلفل اسود والملح فقط وخليتهم يتقلاو. هنايا بالنسبة للون غادي تجي بيضة، نتيا تبغي ديري لها فلفل احمر، تبغي ديري لها الزعفران، تبغي ما ديري لهاش. انا درت لها شوية تاع زعفران فقط، غير اللون فقط، خاطرش حنا ما نبغوش الماكلة بيضة، كل واحد والذوق تاعه. هذه اكله تجي شابه وفي نفس الوقت ما تديلكش الوقت وما تديلكش المقادير بزاف. نتمنى تجربوها وتنال اعجابكم. ما بقى عليا دروك نقول لكم تهلوا في رواحكم، وفي المرة القادمة ان شاء الله مع وصفات اقتصادية تكون في متناول الجميع، ومع السلامة.